الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أو على سفر فعدة الله أكبر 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 السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عيد مبارك.